وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. أما بعد، عباد الله، هذا هو لقاؤنا التاسع مع حضراتكم في سلسلة إصلاح القلوب. نسأل الله تعالى أن يصلح قلوبنا. وقد تحدثنا مع حضراتكم في الخطبة الماضية عن الركن الأول من أركان الإيمان، الإيمان الذي محله القلب. محل الإيمان هو القلب، والإيمان أركان كما ذكرنا ذلك من خلال حديث جبريل عليه السلام عندما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام، أخبرني عن الإيمان. فقال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. وقلنا بأن الركن الأول وهو الإيمان بالله تضمن أمورا ثلاثة: أن تؤمن بربوبية الله عليك، لا رب إلا الله، ولا خالق إلا الله، ولا رازق إلا الله. ثم تؤمن بأن الله تعالى متصف بجميع صفات الكمال، منزه عن كل نقص، فهو الكامل في صفاته، الكامل في أفعاله سبحانه وتعالى. ثم هو المستحق لجميع أنواع العبادة، فلا إله إلا الله ولا معبود بحق سواه سبحانه وتعالى. وذكرنا شيئا عن ربوبية الله عز وجل، وماذا تعني هذه الكلمة؟ كلمة رب، الصاحب، السيد، المالك سبحانه وتعالى. ولم يتسع بنا المقام حتى نأتي على كل شؤون الربوبية، ونواصل الحديث في هذه الدقائق المعدودات عن ربوبية الله عز وجل. توحيد الربوبية، توحيد عموما، يحتاج إلى أمر هام جدا، وهو أن يتضمن النفي والإثبات. يعني إيه الكلام؟ لو أنك قلت مثلا: فلان قائم، فلان قائم، أثبتت له القيام، فربما كان قائما وغيره معه، يبقى إثباتك وحده لا يكفي للإفراد والتوحيد. فلان قائم إثبات محض لا يكفي،
ولو نفيت نفيا محضا وقلت لا أحد قائم فلا يكون توحيدا، لكنك إن قلت لا قائم إلا زيد فقد أفردت زيد وحده بالقيام، فلا بد أن يشتمل على النفي والإثبات. ولذلك جاءت لا إله إلا الله. لا إله إلا الله تضمنت النفي والإثبات. لا إله نفي لجميع الآلهة إلا أداة استثناء، إلا الله فقد أفردت الله تعالى وحده بالألوهية. كذلك لا رب إلا الله، لا خالق إلا الله، لا رازق إلا الله. فلا بد وأن تأتي بالنفي والإثبات حتى تكون موحدا حقا. ولذلك نجد أن القرآن الكريم جاءت فيه آيات عديدة تدل على هذا المعنى. في قوله تعالى مثلا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ألا تعبدوا نفي، إلا إياه إثبات العبودية لله. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. واعبدوا الله إثبات العبودية، ولا تشركوا نفي لجميع الآلهة التي هي من دون الله. إذن حتى يصح توحيدك ينبغي أن يتضمن على النفي والإثبات. وما خلقت الجن والإنس، هذا نفي، هذا نفي، إلا ليعبدون. قال علماء اللغة أن هذا يدل على الحصر والقصر، كأن الله تعالى قصر عباده على عبادته وحده لا شريك له سبحانه وتعالى. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هذه آيات مطابقة لكلمة التوحيد لا إله إلا الله. يبقى هذا أمر ينبغي أن نعلمه جيدا وأن ننتبه له، أنه لا بد من النفي والإثبات، فإن النفي المحض ليس توحيدا، والإثبات المحض ليس توحيدا، بل لا بد من النفي والإثبات معا. الأمر الثاني المتعلق بالربوبية ولم نذكره، وهو كيف كان حال المشركين العرب الأول على عهد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. العجب أنك تجد أن القرآن الكريم أثبت أن المشركين الأوائل أقروا بهذا التوحيد الربوبية. سبحانه وتعالى قال قل من يرزقكم من السماء والأرض. قل لهم يا محمد صلى الله عليه وسلم، قل للمشركين من يرزقكم. الرزق ده ايه؟ ربوبية. الرب الرازق. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. ده مين اللي بيقول؟ الكفار. فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق. هو ده الرب الذي يرزق، الذي يخلق، الذي يملك السمع والأبصار، الذي يدبر الأمر. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. لما تنصرفون عن الحق إلى الباطل؟ فأنى تصرفون يعني لما تنصرفون من الحق إلى الباطل بعدما أقررتم أنه ربكم وأنه خالقكم وأنه رازقكم وأنه مدبر الأمر وأنه يملك السمع والأبصار. فلما عبدتم غيره؟ لما أشركتم به في العبادة؟ هذا هو المعنى، هذا هو المعنى. فأقروا بأنه لا رازق إلا الله،
ولا خالق إلا المشركين، ولا خالق إلا الله، ولا مدبر للأمر إلا الله، بدليل القرآن. القرآن دل على ذلك. العجب أنك ترى من المسلمين في هذا الزمان من فاق جهلهم جهل المشركين الأوائل. جهل المسلمين النهاردة تعدى جهل هؤلاء المشركين الذين أقروا بربوبية الله تعالى. إزاي؟ انظر مثلا إلى قول الله سبحانه وتعالى: هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم. ربنا بيصور حال المشركين وهم على سفينة في وسط البحر، جاءهم نسيم ريح طيبة فرحوا بهذه الريح، ثم جاءتها ريح عاصف واشتدت الأمواج. في هذه اللحظة دعوا الله. ده مين؟ المشركين. دعوا الله. يقول تعالى: هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك السفينة وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم خلاص هيهلكوا. دعوا الله. ده مين؟ المشركين. دعوا الله مش أي دعاء، دعوا الله مخلصين له الدين: لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما نجاهم إلى البر إذا هم يعودون مرة أخرى إلى شركهم وإلى غيهم وإلى ضلالهم. الإمام الألوسي رحمه الله يقول تحت تفسير هذه الآية: وأنت، يعني يا قارئ التفسير، وأنت خبير بأن الناس اليوم، ده في عهد الإمام الألوسي، وأنت خبير بأن الناس اليوم إذا اعتراهم خطب جسيم، شدة، جاءتهم شدة كهذه الشدة التي جاءت للمشركين الذين كانوا على السفينة. وأنت خبير بأن الناس اليوم إذا اعتراهم خطب جسيم وأمر عظيم دعوا من لا يضر ولا يسمع ولا ينفع ولا يرى ولا يسمع. النهارده اللي بيحصل عند القبور الأضرحة، قبور الأضرحة والمشايخ والأولياء الصالحين وغير الصالحين، إذا أصابت أحد شدة يذهب إلى صاحب القبر ويسأله من دون الله عز وجل ويدعوه ويستغيث به من دون الله عز وجل. وأنت خبير بأن الناس اليوم إذا اعتراهم خطب جسيم وأمر عظيم دعوا من لا يضر ولا ينفع ولا يرى ولا يسمع، فمنهم من ينادي أبا الخميس والعباس، ومنهم من يستغيث بأحد الأئمة أو يلجأ إلى شيخ من مشايخ الأمة، ولا ترى أحدهم يخص مولاه بتضرعه ودعاه. ده كلام مين؟ كلام الإمام الألوسي رحمه الله صاحب تفسير روح المعاني. ولا تجد أحدهم يخص مولاه بتضرعه ودعاه، فإلى الله المشتكى. في زمان عصفت فيه ريح الجهالة وتلاطمت فيه أمواج الضلالة وخلقت سفينة الشريعة واتخذت الاستغاثة بغير الله تعالى ذريعة. ده كلام الإمام الألوسي في زمانه. فماذا لو رأى زماننا؟ ماذا لو رأى زماننا لأناس يلجؤون إلى غير الله في جلب النفع ودفع الضر؟ وإنا لله وإنا إليه راجعون. يبقى المشركين قديما كانوا يعلمون أنه لا رازق إلا الله ولا خالق إلا الله ولا رب إلا الله، وإذا أصابتهم شدة لجأوا إلى الله. المسلمين النهاردة معظمهم مش كده.
وإنا لله وإنا إليه راجعون. ينسون الله تعالى في الشدة وفي الرخاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله عز وجل. لذلك كان لابد أن ننبه على مظاهر الشرك في ربوبية الله. ربوبية فيها شرك؟ في ناس بتقع في شرك في الربوبية؟ نعم. الربوبية التي أقر بها المشركين الأول؟ نعم. أول هذه المظاهر اعتقاد البعض أن لهذا الكون أقطابا وأبدالا. إيه أقطاب وأبدال يعني؟ مخلوقين لهم نوع من التصرف في الكون، وأن الله تعالى لا يصدر قرارا إلا بعد أن يشاوره، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يقول لك ده القطب ده فلان الفلاني ده متوكل بمسألة الأرزاق، وهذا القطب متوكل بمسألة المطر ومسألة الإحياء ومسألة النفع والضر. كيف يا أخوانا الكلام ده؟ كيف تزعمون هذا؟ أتجعلون لله شريكا في ملكه سبحانه وتعالى؟ وقد احتج الله تعالى بربوبيته على المشركين سبحانه وتعالى، كما جاء في آيات كثيرة. قل من رب السماوات والأرض، قل من رب السماوات والأرض، قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟ أتسوون بين الأصنام العمي البكم الصم والبصير وهو رب العالمين؟ قل هل يستوي الأعمى والبصير؟ أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليه؟ هل شركاؤكم خلقوا كخلق الله فتشابه الخلق عليكم فلم تعلموا خلق الله من خلق شركائكم؟ قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار سبحانه وتعالى. هذه الأسئلة قل في هذه الآية سورة الرعد. المشركين لم يردوا على النبي صلى الله عليه وسلم، النبي هو الذي يجيب، وكأنهم أقروا بما قاله النبي صلى الله عليه وسلم. آيات احتج الله تعالى بها على المشركين. فيزعم البعض أن للكون أقطابا وأبدالا يولون ويعزلون. يقول لك في حاجة اسمها الديوان. إيه الديوان؟ يقول لك سجل كده، إذا رضي هؤلاء الأقطاب والأبدال عن فلان يكتبوا اسمه في السجل، يدونون اسمه فيه. الكلام ده موجود، وأنا ناقشت بعض الصوفية في هذا الموضوع. قال في أقطاب وأبدال للكون. يا أخوانا جبتوا الكلام ده منين؟ يقول لك أنت ما بتحبش الأولياء. يا أخوانا ما علاقة هذا بالأولياء الصالحين؟ لا علاقة لهذا بهذا. أنتم تجعلون لله شريكا في ربوبيته وفي كونه. الله تعالى هو المتصرف في الكون لا غيره سبحانه وتعالى، لا رب إلا الله. كيف تزعمون؟ يقول لك لا، من رضي عنه الأولياء يقوم يكتبوا اسمه في السجل. طب واللي يعترض؟ يقول لك ينطرد من هذا الديوان. من اعترض انطرد. من اعترض على أمر من الأمور طرده هؤلاء الأولياء والأقطاب والأبدال. هذا شرك في الربوبية. هذا شرك، هذا مظهر من مظاهر الشرك في ربوبية الله عز وجل. كذلك من مظاهر الشرك في الربوبية اعتقاد أن للأموات تصرف بعد موتهم، فيلجؤون إلى أصحاب القبور والأضرحة يسألونهم من دون الله. يقول لك روح للشيخ الفلاني، أنت مريض وتعبان، روح له بس كده وحط هناك نذر. هذا شرك وسوف تشفى. النذر عبادة لا ينبغي إلا لله عز وجل. الطواف عبادة كما بينا في دروس الحج. الطواف عبادة لا ينبغي إلا ببيت الله الحرام. تذهب إلى صاحب ضريح وتطوف بقبره وتتمسح بالأخشاب وتسأله من دون الله، هذا مظهر من مظاهر الشرك في ربوبية الله عز وجل. اعتقاد أن للأموات تصرف بعد موتهم. الميت خلاص
انقطع عمله إلا من ثلاث، كما جاء في الحديث: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. هو ده. ليس لهم أي نوع من أنواع التصرف في الحياة، ولا علم لهم بما يجري في الحياة. النبي محمد صلى الله عليه وسلم أعظم الأولياء، أعظم الأولياء لا يعلم ما يجري في الحياة، بدليل يوم القيامة عندما يقف على الحوض ويجد أناسا من أمته قادمين إليه، ثم فجأة ينصرفون عنه، فينادي أمتي أمتي، فيقول له ربه عز وجل: دعهم فإنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. فإنك يا محمد لا تدري ما أحدثوا بعدك. يبقى النبي صلى الله عليه وسلم لا علم له بما يجري في الدنيا الآن، فكيف تزعمون أن من هو دون مرتبة النبي له علم بحياتنا وبدنيانا من الأموات؟ فتنبه أخي الكريم، هذا مظهر من مظاهر الشرك في الربوبية. كذلك من مظاهر الشرك في ربوبية الله عز وجل الاستسقاء بالنجوم. ايه الاستسقاء بالنجوم؟ الابراج. واحد يقول لك انا برج الميزان، والتاني برج الثور، والتالت برج مش عارف العقرب. هذه الابراج مشكلة، يعتقدون انها لها نوع من التصرف، وانهم يمطرون بهذه الكواكب وبهذه النجوم. حديث عن خالد بن زيد قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء، يعني على إثر مطر كان بليل. فلما صلى صلاة الصبح وانصرف من صلاته أقبل على الناس وقال: أتدرون ماذا قال ربكم؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال الله عز وجل: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر. تدبر، أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر. فمن قال مطرنا بفضل الله وبرحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، ومن قال مطرنا بنوء كذا وكذا فهذا كافر بي مؤمن بالكوكب. انظر كيف جعل النبي صلى الله عليه وسلم مجرد الاعتقاد، ده احنا مطرنا علشان الريح الخماسية والريح هذه أسباب، لكن لا تقل أنها هي التي جاءت بالمطر. إنما الذي جاء بالريح وبالمطر وبالسحب هو الرب، هو الذي حركها. ما تقولش بقى ظواهر طبيعية وترجع الطبيعة وتقول الطبيعة هي اللي عملت. احذر هذا، بل لا يتحرك شيء في الكون إلا بأمر الرب، فهو المتصرف سبحانه وتعالى في خلقه وفي كونه كيفما شاء. فالاعتقاد بأن احنا بنمطر بسبب كوكب كذا أو برج كذا أو فعل كذا، هذا شرك في ربوبية الله عز وجل. الاستسقاء بالنجوم. كذلك الخوف من الجن. الخوف من الجن نعم مظهر من مظاهر الشرك في الربوبية. الخوف عبادة، قال تعالى: فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. الخوف من الجن قال الله عز وجل فيه: وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. الجن لما لقى الإنس بيخافوا منهم، وكان أحدهم إذا نزل إلى حي من الأحياء يقول: نعوذ بسيد هذا الحي من سفهاء قوم. يقصد كبير الجن، يستعيذ بكبير الجن من الصغيرين، من الجن الصغير الصغار. فكانوا يتعوذون بكبراء الجن. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون، يعني يلجؤون ويتحصنون برجال من الجن.
فزادوهم رهقا، يعني فزادوهم خوفا ورعبا عياذا بالله سبحانه وتعالى. الجن مع الإنس لهم استمتاع. ربنا استمتع بعضنا ببعض. ايه استمتاع الجن بالإنس؟ استمتاع الإنس الأول بالجن أن الجن يأتي ببعض الغيبيات ويعطيها للإنس العراف أو الدجال في الأرض، ويكذب مع كل كلمة 100 كذبة كما جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. استمتاع الجن بالإنس أن الإنس ينفذ ما أراده الجن فيهين القرآن. العراف الدجال يهين القرآن ويستهزئ بآيات الله، فمنهم من يضع المصحف على أعتاب الحمامات، بيوت الخلاء، يهين القرآن حتى يخبره الجني ببعض الغيبيات. خوف من الجن. من سكن بيتا جديدا يوم يأتي بذبيحة ويذبحها على عتبة البيت. ليه بتعمل كده؟ يقول لك خوفا أن يكون في حد ساكن البيت ده من الجن. هذا شك في الربوبية. إذا حفر بئرا كانوا يذبحون الذبائح عند حافة الآبار. يقول لك ليه؟ خوفا أن يكون فيه جن، فيذبح هذه الذبيحة خوفا من الجن. هذا شرك في ربوبية الله سبحانه وتعالى. هذه بعض مظاهر الشرك في الربوبية، وللحديث بقية. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا. الحمد لله كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلوات ربي وسلامه عليه. الخوف من الجن من أخطر الأمور، لأنه لو دب الخوف إلى قلبك من ناحية الجن ربما أذيت. مسألة المس الجني والشيطاني موجود. الناس اللي بتصاب بالمس الشيطاني وبالجن وبالصرع بسبب الجن هذا موجود لا ينكره أحد، وهناك وقائع واقعية حدثت، وهناك علاج بالقرآن من هذه الحالات وتشفى بإذن الله عز وجل. مسألة الخوف، لو إنسان ماشي في مكان مظلم ودب إلى قلبه الخوف ربما أوذي من الجن. ننصح بعدم إلقاء الماء في أماكن أركان البيوت مثلا أو في مكان مظلم إلا بعد أن تسمي الله سبحانه وتعالى. والنساء خصيصا في هذا الموضوع. مرأة تسمي الله عز وجل قبل أن تلقي الماء، فإذا وقع الماء على جني ربما آذاه، فتسمي الله سبحانه وتعالى قبل أن تلقي الماء الساخن مثلا، ماء ساخن في أي مكان من الأماكن، فعليها أن تسمي. طبعا إلا إذا كان في الخلاء وفي الحمام فلا يجوز أن تسمي الله عز وجل. ومن أراد أن يسمي الله عز وجل وهو في الخلاء في الحمام فليسميه في نفسه وليمرر البسملة على قلبه دون أن يتلفظ بها، دون أن يتلفظ بها، فإنه لا يجوز ذكر الله سبحانه وتعالى في الخلاء. يبقى ينبغي أن تسمي الله سبحانه وتعالى. أذكار النوم وأذكار الصباح والمساء قبل أن تنام تنفض فراشك وتقول باسمك اللهم وضعت جنبي وباسمك اللهم أرفعه. هذه حماية. قراءة آية الكرسي حصن لك من الجن ومن الشياطين إذا أردت أن تدخل الخلاء. اللهم إني أعوذ بك من الخبث ذكور الجن والخبائث إناث الجن. هذه أذكار علمنا إياها النبي صلى الله عليه وسلم حتى نتحصن بها ونحتمي بها من الأذى. الخوف من الجن مظهر من مظاهر الشرك في ربوبية الله عز وجل. كذلك التشريع. من المختص بالحلال والحرام؟ الرب. من خصائص الرب أنه المشرع، هو الذي يسن القوانين، هو الذي يقول هذا حلال وهذا حرام، مش احنا اللي نقول. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. يبقى قبل أن تصدر الكلام في الحلال والحرام انظر، ائتي بالدليل أولا. ايه الدليل على ان من خصائص الربوبية التشريع؟
قال تعالى: ألا له الخلق إذا له الأمر. ينفع رب ما يبقاش له شرع؟ ينفع رب وشرعه ملغي؟ ينفع يكون رب وأمره لا ينفذ؟ ملك من ملوك الدنيا لو أنه أصدر أمرا إلى شعبه ومواطنيه ولم ينفذوا منه شيء، يبقى ملك إيه ده؟ لا يكون ملكا في الحقيقة. فشرع الله تعالى هو الذي ينبغي أن يطبق على وجه الأرض. ألا له الخلق إذن له الأمر. فارتباط الخلق ربوبية الله عز وجل بالتشريع مهم جدا. يوسف عليه السلام وهو في السجن لما سئل عن الرؤيا وعن تفسير الرؤيا ماذا قال لصاحبيه؟ يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ يعني ايه أرباب؟ جمع رب، مشرعين. أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله. تشريعه التشريع. إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يبقى التشريع من خصائص الربوبية. اليهود والنصارى عملوا إيه؟ اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا. يعني إيه أرباب؟ مشرعين من دون الله. لما نزلت هذه الآية قال عدي بن حاتم: يا رسول الله ما عبدناه، ما اتخذناهمش آلهة. قال: ألم يحلوا لكم الحرام فأحللتموه وحرموا عليكم الحلال فحللتموه؟ قال: نعم. قال: فتلك عبادتهم. فتلك عبادتهم إنك تطيعه في تحريم الحلال وفي تحليل الحرام، هذه عبادة. يبقى من خصائص الربوبية التشريع. لا مشرع إلا الله، لا رب إلا الله، يعني لا مشرع إلا الله، ولا حاكم إلا الله، ولا محلل ولا محرم إلا رب العالمين سبحانه وتعالى. الربوبية لها خصائص كثيرة جدا، منها التدبير. نختم بهذا. انظر ماذا حدث في غزوة بدر، كيف دبر رب العالمين الأمر من فوق 7 سماوات لنبيه صلى الله عليه وسلم، ووقعت واقعة بدر والنبي لم يخرج لقتال، إنما خرج لعير قريش فقط. لذلك لم يعزم على أحد من المسلمين أن يخرج معه، طلع معه 313. وقريش جاءت بعتادها وعدتها كلها، إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم. أبو سفيان فلت بالعير اللي النبي خرج من عنده، خرج لأجلها، فأصبح الجيشان وجها لوجه. من الذي أدار هذه المعركة؟ الرب المدبر. لا تظن أن هناك أمر يجري على أرض الله خارج عن إرادة الله، كله بأمره، كله بإرادته. فيا من ظلمت، يا من ظلمت، ويا من ظلمت، يا من تظن أن الله أبعدك، لا، اعلم أن لك ربا، اعلم أن لك ربا يعلم بحالك، وهو قادر في لحظة أن يغير ما بك. فالجأ إليه واعتمد عليه وقل يا رب بالمعنى الذي فهمته من هذه الدروس: يا رب، يا خالقي، يا رازقي، يا محيي، يا مميتي، يا نافعي، يا مالكي. سبحانه بهذه المعاني وادعوه
وتوسل إليه بربوبيته سبحانه وتعالى يستجيب رب العالمين عز وجل لك. الأمر يطول ويطول، لكن لا أريد أن أطيل عليكم أكثر من ذلك. أمر الربوبية والتوحيد أمر واسع، إن شاء الله بقي لي معكم جمعتين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك وأن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نتوجه إليك ضارعين يا حنان يا منان بديع السماوات والأرض يا رحمن يا رحيم، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قسمته. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين وأعل بفضلك كلمتي الحق والدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أمدهم بمددك واكلأهم بكلئك وارعهم برعايتك. اللهم كن لهم ناصرا يوم قل الناصر، وكن لهم معينا يوم أن انعدم المعين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم أن نلقاك. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع. نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. اهد شبابنا واهد بناتنا واهد نساءنا واهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما. لا تجعل معنا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.